أول حاجة السلسلة دي هتبقى بتنزل كل أول شهر إن شاء الله، باتكلم فيها عن إيه الأفلام اللي شُفتها خلال الشهر اللي قبله، وهتكون سلسلة unscripted يعني ما قداميش كلام باقرا منه، ولكن قدامي الأفلام اللي اتفرجت عليها خلال الشهر بالترتيب وشوية نُقط كده عشان لو في حاجة مهمة عايز أقولها ما انساهاش، ولو في فيلم يستاهل فيديو منفصل هابقى أعمل فيديو عنه بعد ما أشوفه، ولكن الفيديوهات الشهرية دي تعتبر مراجعة على مشاهداتي كلها خلال الشهر بشكل سريع، وباعتذر لأن الفيديو نزل متأخر، المفروض كان ينزل في بداية الشهر. دي كانت مقدمة لازم تتقال في أول فيديو بس مش هتتقال في الفيديوهات الجاية، لو حابب تشوف رأيي عن فيلم معين هتلاقي الوقت متقسم في الdescription بأسماء الأفلام. لو حابب تشوف الفيديو كله فأخويا والله روح جيب حاجة تشربها وتعالى. أول فيلم شفته الشهر ده كان مونكي مان، بيحكي عن شاب بيقاتل من أجل المال في الأماكن الأندر جراوند دي، وبعدين بيلاقي فرصة إنه يشتغل في مكان ما بيزوره الإليت أو النخبة من الناس، فبيلاقي فرصة إنه يقدر ينتقم من الناس اللي أذوه وهو طفل. الفيلم حقيقي جامد والإخراج فيه عجبني جدا، القصة مش أقوى حاجة ولكن طريقة تناول القصة في أحداث الفيلم كانت حلوة. إخراج الأكشن كان حلو وكان فيه أفكار مختلفة، وفكرة إن بطل الفيلم ديف باتيل هو المخرج برضه حاجة مميزة، ولكن ما يدخلش فيلم وأنت متوقع جون ويك يعني لأ، ما وصلش للليفل ده. مشكلتي معاه بس فكرة إن الهنود دايمًا بيحبّوا يظهروا إنّهم معفّنين، مش عارف إيه الفكرة. وتقييمي له 4/5. بعده اتفرّجت على الجزئين بتوع undisputed اللي معروفين عندنا باسم بويكا، أول جزء اللي هو بتاع 2010 بتاع السجن، والتاني بتاع 2016 اللي هو قتل جوز واحدة وبعدين بقى بيقاتل عشانها. لو حد مش عارف الفيلمين فباختصار جزء 2010 بيحكي عن إن في مقاتل روسي اسمه بويكا في نهاية الجزء اللي قبله ركبته اتكسرت فبطّل إنه يقاتل، وبقى بيمسح الحمامات ولكن جات له فرصة في بطولة للسجون إنه يقاتل ولو فاز بيها هيحصل على حريته. وجزء 2016 لو حكيت قصته هاحرق عليك الجزء اللي قبله بس عمومًا اتفرّج عليهم يعني. أنا عارف إن الأفلام دي مكروهة على المستوى النقدي ولكن أنا شايفهم أفلام ممتعة فعلًا بعيدًا عن إحساس الرخص وأنت بتتفرج عليهم، ولكن إخراج المعارك حقيقي مميز وحركة الzoom in والzoom out اللي موجودة طول الفيلمين دي مختلفة يعني تحسه فيديو يوتيوب، وده مش ذنب رغم إنه يبان كده. ومن وجهة نظري إن سكوت أتكنز هو أفضل من أدى دور المقاتل الرياضي في السينما الأمريكية، ماشي ممكن تقول لي بروس لي وجاكي تشان ولكن بعيدًا عن الآسيويين فده يعتبر الأفضل. ما شُفتش حد عمله بالاحترافية دي في جانب التمثيل الرياضي، وتقييم الجزء 2010 اللي هو undisputed 3 redemption 3/5، وتقييم الجزء 2016 اللي هو boyka undisputed 4 3.5/5. بعيدًا عن إنه هزّق نفسه بعدها في فيلم حرب كرموز بس still أفضل يعني، ولسه عامل دور جامد في فيلم أنت أكيد شُفته هو ده الفيلم اللي اتفرجت عليه بعدهم. فيلم جون ويك chapter 4 اتفرجت عليه المرة الرابعة تقريبًا، وحقيقي الفيلم ده فيه مشاهد أكشن أنا ما أعتقدش إننا شُفناها قبل كده، مشهد العربيات ده ومشهد البيرد آي لمّا كنا بنتفرج عليهم من فوق وهو بيضرب بالسلاح اللي طلقته بتنفجر ده كان حاجة مش طبيعية. وحتى مشهد السلم اللي في آخر الفيلم كان خرافي. ما أعتقدش إني محتاج أحكي القصة لأنك أكيد عارف جون ويك يعني. أنا لسه باحب الجزء التالت أكتر بصراحة ما أعرفش ليه، بس الجزء التالت كان جامد كده، اللي هو كان انبهاري بيه أكبر وقت ما شُفته لأنه كان فيه مشاهد أكشن بكل حاجة حرفيًا، كلاب وموتوسيكلات وأحصنة وسكاكين وكُتب وكل حاجة، ولكن تقييمي للجزء الرابع هو 4.5/5. بعده اتفرجت على Inglourious Basterds للمرة التالتة تقريبًا، ده بالنسبة لي أفضل فيلم لكوينتين تارانتينو اللي ممكن ينافسه هو Pulp Fiction بس، ولكن Inglourious Basterds فيه أقوى فيلن في تاريخ السينما من وجهة نظري هانس ليندا، أقوى من الجوكر بتاع هيث ليدجر. وعندنا أقوى مشهد افتتاحي في تاريخ السينما برضه يمكن اللي ينافسه هنا فعلًا افتتاحية 2001 A Space Odyssey أو The Dark Knight. لو عايز تعرف إحنا بنتكلم عن إيه يعني وأنا مش عارف أنت بتعمل إيه هنا لو ما شُفتش Inglourious Basterds بصراحة، بس الفيلم بيحكي عن احتلال ألمانيا لفرنسا في وقت الحرب العالمية التانية وعنصرية ألمانيا الشهيرة ضد اليهود، ففي يهود أمريكان بيعملوا عصابة اسمها الBastards وبيتفقوا إنهم هيعملوا خطة مع بنت فرنسية عندها سينما وهيحضر فيها شخصيات مهمة، فبس كده روح اتفرج. أنا باحب براد بيت وباحب كتابة الحوارات بتاعة تارانتينو فتقييمي للفيلم أكيد 5/5. بعده اتفرجت على فيلم The Idea of You وأنا مش عارف بصراحة يعني أنا ما حبيتهوش، ما تقبلتش فكرة القصة إن واحدة مصاحبة واحد قدّم لها ومشهور وبتاع وهي ما حدش يعرفها، أنا باحب آن هاثاواي عادي ولكن الفيلم ده ما بلعتهوش، والولد اللي كان معاها اللي اسمه نيكولاس جاليتسين تقريبًا كان برضه لطيف ما كرهتهوش بس الpackage على بعضها ما عجبتنيش. لو كانوا ما رجعوش لبعض في الآخر كان ممكن الفيلم يبقى تقييمه أعلى بالنسبة لي، بس جو إن الحب انتصر في النهاية وكده يعني مش حلوة لأ، وتقييمي له 1.5/5. بعدها اتفرجت على فيلم أبو نسب، الفيلم حلو وضحكني وأعتقد إن ده كان الهدف منه يعني، بيحكي إن في شاب شخصيته ضعيفة بشكل غريب كده بيحب بنت والدها رجل عصابات وبيغير على بنته، فهنشوف إيه اللي هيحصل يعني. فيلم ممتع ومحمد إمام عمل شخصية مختلفة عن أدواره حتى لو كانت كرتونية شوية، وماجد الكدواني كده جامد وياسمين صبري يعني. بس فيلم حلو وأنصح بيه وتقييمي له 3/5. بعدها اتفرجت على فيلم شقه شقه اسمه شقه، ومش عارف بصراحة الفيلم ما عجبنيش يعني، حسيته فيلم عبيط كده وقصته مش مترابطة ومش قادر أفهم ليه والله يعني، ليه أصلًا؟ يعني أنا حتى ما عنديش ملخص للقصة أقدر أقوله لك دلوقتي، أصل إيه 2 شباب حرامية، بس كده دي القصة خلاص، وحتى مستوى الكوميديا فيه مش عالي يعني، أنا عجبني دور محمد ممدوح ودور أمينة خليل بالنسبة لي هي الأفضل في الفيلم، بس عمرو يوسف هو عمرو يوسف في كل أفلامه ما بيتغيرش، والقصة وحشة ودينا الشربيني زي ياسمين صبري كده، وتقييمي له 1.5/5. بعدها اتفرجت على فيلم Civil War وده عجبني.
الفيلم عظيم من إخراج لتمثيل لكتابة، جو إن فيلم بيحكي عن صحفيين بيحاربوا لبقائهم عشان يوثقوا حرب أهلية حصلت في أمريكا، دي حاجة ما بنشوفهاش كتير، لأن الأمريكان بيحبوا دايما يظهروا إنهم بلد الفضيلة والحب والأحلام. والمشهد بتاع جيسي بليمونز ده يعني أنا كنت خايف وأنا بتفرج، الراجل ده ممثل عظيم أساسا ومش هننسى دوره في بريكنج باد يعني. والمشهد بتاعه في الفيلم هنا يعتبر أفضل مشهد في 2024 لحد اللحظة دي، ومن وجهة نظري يمكن مشكلته إنه رتمه مش أسرع حاجة، ولكن أنصح بمشاهدته أكيد. ومشهد النهاية برضه عجبني. وتقييمي له 4.5 من 5. بعدها اتفرجت على فيلم ايدج اوف تومورو. الفيلم ده بيجي كل يوم تقريبا على ام بي سي 2، بس انا اول مره اتفرج عليه كان الشهر ده فعلا. لو مش عارف قصته فهو بيحكي عن ضابط امريكي بيتجند في الحرب ضد الفضائيين، وهو عمره ما دخل معركه قبل كده، فبيتقتل بعد دقايق من دخوله المعركه وبيلاقي نفسه صحي وبيعيد اليوم من اوله، وكل مره بيموت فيها وبيصحى بيكتشف حاجه جديده، فبنشوف ايه اللي هيحصل. انا بحب توم كروز وبحب ايميلي بلانت وبحب افلام السفر عبر الزمن، فانا اتبسطت بالفيلم ده، ما حسيتش باي شكل من اشكال الملل بصراحه، وانصح بمشاهدته بكل تاكيد لو انت لسه ما شفتوش. وتقييمه له 3.5 من 5. بعدها اتفرجت على فيلم شماريخ. فيلم متوسط بيحكي عن ابن غير شرعي اللي هو آسر ياسين، ابوه مش بيعترف بيه، ولما بيقول له انه هيعترف بيه بيموت، فابنه التاني اللي هو ادم الشرقاوي بيحاول انه يتخلص من آسر ياسين عشان ما يشاركوش في وراثة امبراطورية تجارة الممنوعات بتاعت ابوهم اللي هو خالد الصاوي. يعني قصة مش عارف يعني، هو ممكن ما يكونش افضل حكي لقصة الفيلم، بس حقيقي الفيلم مش عميق للدرجة. آسر ياسين لطيف ماشي، وأمينة خليل مش حلوة في الفيلم ده، وهدى المفتي مش عارف جايبينها منين أصلا، وخالد الصاوي الله يرحمه أول ما طلع مات. بس فعلا يعني انا عجبني دور ادم الشرقاوي. الفيلم جريء شويه، يكاد يكون غير مناسب للمشاهده العائليه. الهندسه الصوتيه في الفيلم سيئه، الكلام ما كانش واضح، واللعب بالشماريخ والفاير ووركس خلال الفيلم عجبني، يعني حسيتها حاجه جديده ما بنشوفهاش كتير عندنا. كان في مشهد اكشن حسيتهم حاولوا يقتبسوه من مشهد فيلم اولد بوي، بس يعني زي ياسمين صبري كده برضو وتقييمي له 2.5 من 5. بعده اتفرجت على فيلم ليت نايت وذ ذا ديفل. فيلم رعب مختلف بيحكي عن برنامج ليت نايت شوف امريكا زي كونان وجيمي كيمل، ولكنه برنامج فاشل، والفيلم قصته في السبعينيات اساسا، فبيقرر في الهالوين عشان يعلي المشاهدات شويه يستضيف ناس بتقول انها بتقدر تتواصل مع عالم الماورائيات، فبس بنشوف ايه اللي هيحصل. ميزه الفيلم انك بتحس انك بتتفرج على برنامج فعلا، ولكن مضاف له مشاهد البيهايند ذا سينز او ما وراء الكواليس. يعني فيلم مسلي، ما حسيتش بالوقت وانا بتفرج عليه، في مشاهد صعبه ودمويه شويه. ديفيد داستميلتشن راجل مش طبيعي والله، انا بحبه جدا وبحسه مظلوم بشكل رهيب يعني. وبرضه الفيلم فيه لاير تحت القصه كده، ان هو بيتكلم عن الالوميناتي او الماسونيه بشكل مش واضح، فهو فيلم حلو وانا برشحه لك لو بتحب الرعب. تعقيبي الوحيد على فيلم ان السي جي اي ما كانش افضل حاجه، يعني اللي هو تحسها فعلا جايه من السبعينيات، وانا مش فاهم بصراحه الناس اللي كارهه الفيلم بسبب انه استخدم صور معموله بالاي اي. يعني ايه العياط ده؟ ما يعملوا اللي هم عايزينه، ده ليه المنتج النهائي يعني. المهم ان تقييمي له 4 من 5. بعدها اتفرجت على فيلم رود هاوس. فيلم مسلي ومش طويل، بيحكي عن واحد كان ملاكم في يو اف سي، ولكنه اعتزل بسبب حادث ما، فبيقرر انه يشتغل شغلانه المفروض ان مش هيجي من وراها مشاكل يعني، ولكنه بيطلع غلطان. انا من محبين جيك جيلينهال، ترشيح على جنب كده، جيك جيلينهال له فيلم مع ايمي ادمز اسمه نوكتورنال انيمالز، اتفرج عليه، فيلم عظيم ولكنه لا يصلح للمشاهده العائليه برضه. وبرضه دوره في نايت كرولر كان مميز طبعا، هو بس دلوقتي مفكرني براين جوسلينج اللي هو زهق من الادوار التروماتايزنج فقال لك اعمل حاجه فان شويه، ولكنه فيلم مسلي فيه مشاهد قتاليه مسليه، فيه كونر ماجريجر قول له حبيب بس هيعيط. وتقييمي للفيلم 3 من 5. بعدها اتفرجت على تشالنجرز. انا ما كرهتهوش صراحه، بيحكي عن مثلث حب في ملعب تنس حرفيا، هي دي القصه. وانا عارف ان الفيلم ده الناس مقسومه عليه، يا اما كرهوه قوي يا اما حبوه قوي، بس انا حبيته بصراحه. مشاهد التنس فيه كانت كويسه والسينماتوجرافي كانت حلوه برضه. فيلم مش عائلي اكيد، اعتقد اشهر صوره في الفيلم بتوضح النقطه دي يعني. وحابب اقول اني ما بحبش زندايا، اي فرصه هتجيلي نقول كده يعني هقولها، انا ما بحبش زندايا. وتقييمي له 3 من 5. بعده اتفرجت على فيلم نورث جوز اواي. فيلم اكشن خفيف من بطوله مايكل كيتون، الراجل بتاع بيرد مان، واتفاجئت ان هو المخرج برضه للفيلم، فكانت حاجه حلوه يعني، لان الفيلم ما فيهوش فجوات اخراجيه كبيره. الفيلم بيحكي عن قاتل مأجور بيجيله زهايمر، بيتطور بوتيره سريعه غير طبيعيه، فبيضطر انه يلم كل اوراقه الحياتيه قبل ما يفقد عقله، بس بيتفاجئ ان ابنه ارتكب جريمه قتل، فبنشوف ايه اللي هيحصل. تمثيل جيمس مارسدن كان لطيف، وحسيت اني كنت مفتقده، ده الراجل بتاع ويست وورلد، ولو عايز سبب يخليك تشوف الفيلم فالفيلم فيه الباتشينو يعني، اعتقد ده كافي. وتقييمي له 2.5 من 5. بعده اتفرجت على فيلم فاصل من اللحظات اللذيذة. فيلم بيحكي عن اتنين متجوزين بينهم مشاكل كتير، بيلاقوا بوابة لعالم موازي يبان انه مثالي، ولكنهم بيكتشفوا انه مش بهذه المثالية. فكرني شوية بفيلم باربي، او هي هنا الزاهد ميزتها الوحيدة انها شبه باربي يعني. فكرة اني قدرت استحمل اتنين هنا الزاهد طول الفيلم فده يعتبر انجاز من المخرج احمد الجندي بصراحة. وانا بحب هشام ماجد عموما، يمكن اكتر واحد بحبه من الثلاثي. الطفل اللي اسمه جان رمزي ده دمه تقيل، او انا اللي عندي مشكلة مع تمثيل الاطفال بشكل عام، بس الفيلم لطيف دمه خفيف، وفي مشهدين ضحكت فيهم من قلبي فعلا يعني. يمكن ضحكت في ابو نسب اكتر، بس ستيل فيلم مميز ويستحق المشاهده. وتقييمي له 2.5 من 5. بعده اتفرجت على فيلم لاف لايز بليدنج. والله فيلم حلو لو تغاضينا عن النهايه وعن المشاهد الجنسيه اللي فيه. فيلم بيحكي عن واحده شغاله في جيم بتقع في حب بنت بتروح الجيم عندها، وبس كده. الاحداث بعدها بتروح لمناطق اكستريم بشكل اللي هو انت عايز تقول للمخرج يا صاحبي تشيل شويه، انت مين مزعلك بس.
بس بعدها بتفتكر إنه فيلم من إنتاج استوديو A24 فبتقول لو كده عادي. أداء كريستين ستيوارت بيبقى مميز طول ما هي شبه المدمنين وشكلها مش نايمة كويس، لكن لما تشوف تويلايت مثلا وتلاقيها شكلها منظم كده ومسرحة شعرها تعرف على طول إنه فيلم وحش. كاتي أوبرين يعني وإيد هاريس طبعا ده الملك، يعني ده الراجل بتاع ويست وورلد هو كمان برضه وجيمس فرانكو ملحقش يا عيني عشان أتكلم عليه. ففي النهاية تقييمي للفيلم 3/5. وأخيرا اتفرجت على فيلم Immaculate، فيلم رعب مش أفضل حاجة وقصته غريبة أصلا ومش مفهومة، بيحكي عن راهبة بتنتقل لكنيسة جديدة في الريف الإيطالي، ولكن مع مرور الوقت بتحس إن المكان فيه حاجة مريبة، فبس بنشوف إيه اللي هيحصل. فيلم افريج جدا، مش عارف أشكر فيه ولا أشتم فيه يعني. يمكن الميزة إن الفيلم فيه البروفيسور بتاع لا كاسا دو بابيل، اسمه ألفارو موراتا باين، استنى، ألفارو مورتي وتقييمي للفيلم بشكل عام هو 2/5. دي الافلام اللي انا اتفرجت عليها. اما المسلسلات فانا ما بعرفش اتفرج غير على مسلسل واحد، ولما اخلصه اشوف حاجه تانية. فاكيد واضح من القناه اني بتفرج على هاوس اوف ذا دراجون سيزون 2، والمسلسل كده كده جامد، يعني اي حاجه تتعمل في ويستروس هتبقى جامده. ولو انت بتتفرج عليه تقدر تشوف تحليل الحلقات اللي انا بعمله لكل حلقه لما بتنزل، فاعمل سبسكرايب. أنا كده خلصت وطولت جامد، زي ما قلت ده هيكون فيديو شهري إن شاء الله بشكل ثابت. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو حاسس إنك تحب تسمعني تاني اعمل سبسكرايب، وأنا صوتي راح. وبس كده، سلام عليكم.